قلت الشجرة اللي ما هي تسمن ولا تغني من الجوع، اللي من البعد كان نخلة وهي ما هي بياها، من حبها ابعد عليها الطيبة من حبة الكوع، غلطان يا ملتجي في ظلها ولا ذراها. انشد عن الطيبين اللي سوات الغيث متبوع، واسمع علوم الحياة والطيبين اسمع نباها. الطيب يلي تحسب انه مجرد شيء مصنوع، لا لا، طبيعي عروقه طيبة من مبتداها. والطيب في كل ديرة من ثمار الطيب مزروع، ما خليت الأرض وان خليت محاها الله محاها. آمين يا سامعين، أقول هوى الراس مرفوع، ماني مدور بيوت الناس تتقى في حماها. ماني مدور بيوت الناس تتقى في حماها. ما تقطع الناس راس ولا تركب راس مقطوع، والناس ما تعطي أنفسها وربك ما عطاها. وهم الأسباب الأنساب، انتبه يا وافي البوع، دور لذات الوشاح اللي مسود استنحذاها. أصيلة ورث أصيل موقفه بين ومسموع، يوم الشياطين تومي بالعصا يكسر عصاها. احذر من التالي اللي ما الهول كل مجبوع، مخلفات الحجيج اللي مزيف تلحاها. آخر زمن فيه حتى النعم بأبسط شيء مطموع، وشاخت فروخ الحباري والحباري مثل أباها. والنعم والمشيخة للي خلون الصعب طوع، ما هي بالشلة اللي مرجلتها في انساها. تدخل على الجزيرة، على الجزيرة وأهلها يدخلون أفراد وجموع، وبعض بيوت العرب قامت تردى من رداها.